لما عندي حمشي معلتيو أنا حبشة أكون كنتبل ناي سيلف ديفلوبمنت متحف يزحف كم زلوه أبز حلفة فيديو تاتي حبيركم يرى لما عندي ما توسقت سلسلة أرستي أبتا متحف كهلواز جبان أمريكا أخاطواي لكم نيرة جن بتي نسوم زهابكم ودم تري تنا قديم نازر أنا انت شعت أرستات قدن كترفا زي بلن أقدستي مخانن سلزفوتكو كابتناتكم مرجع تبقيسة نزين حسيبين زنابوركو توساقي بعلي زفتر كوني نيرن سلسة أرستي كقد فني مالتيو صباح شاي معلتي and مرجع خلونا إنتن تشعت أرستات من قدامك متعلو وين دحوايك متعلو من إشتي مستخاري اليوم يمود أتاجزي صباح مرجع خلوكم يو صباح فليت نجار زجورها شاي معلتي تا عسريتي معرف بعلي كابناتي نايوشتي تمكروز وصوها معرف صباح كنجركم سلازي صباح كنراخبينا جايز توم دمت زيهابكم زلهم ابناي تمال رابعي معلتي فيديو تماليسكم اب تحت الدمت كتبوا تخليكم ابتي كلاي معلتي وين ما سالساي معلتي زنبره دمت اجن اوريدي حجه تعاطي يخوني ناي موداتا غزي صباح شاي معلتي شعتين معرفات دمت تهو بلان غزي خليو تمبل عسريت مفكا صباح نغركم I am so excited and أبزو قعزو زي guys اتسو تقعزو زهر زولوق بزعباي طرح يكونن كولاي بزعباهمي مالتيو نسوهم نتر استتمرتو نسوهم زناقر إزاقاد سنة لكم تنغرني بدحريو اتي المتحف مقبر ناتي مسرح يخون and أبزو مسرح زون نسوهم بزح ناقات كمارو تخليهم دحران خقورو إلى why not you سون كأبت قورو تخليهم مالتيو and أبتو قعزو زاقات أماني motivation ناتي زقود لولو جزي تسفاز قرط قولو جزي زخبدن جزي دما مساي حابيركم كنتو قعزو ادل هيوكم علوهم مالتي for the first time يعني زخون أنا زقورو زلوه ناتي open كينا كاميرا هوينا بسرحة زلوه and زقو عزوزي مساهم كينا شيرك قورو دس نابلني سلازي اتن day 1 day 2 day 3 day 4 فيديو تزيريهم من على يوتيوب channel كيتكم كتريوان تخليهم بزعوا أزكو عزانا ها قلرديت لكم أوشت ميت معلتات أنا حبشة أكون كنت بالأزياب متحف ناي سيلف ديفلوبمنت كنت حفينا وحبال كوينا أنا حبشة أكون كنت بالكله جن نتبهلي من تاج نتي امنت من تاج نتي أكايدانا كرادنا نماغوانا نتغلو نجار بهلنا زمتعنا نجار من تاقوين لعلي ومهان مالتا كونن تدا نتي algorithm زبنا زولو نيجاتيف سيلي حبشا خمزي إينا حبشا خمزي حبشا خمزي إيخا زبلا نجار نعو نتيقا كاو زبلا اسكا عينة سر نهد كون تحقز متحفيا مالتي سلازي let's go next time يا رخبنا in day 6